أدرس القرآن الكريم وأحفظه بتوفيق الله تعالى، وهذا وقت صلاة التهجد. والحمد لله قد أدى جميع الطلاب صلاة التهجد بخشوع وخضوع لله تعالى. وبعد صلاة التهجد تبدأ دروس قسم التحفيظ في جامعة العلوم الإسلامية الفريدية. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أيها الإخوة، صلاة التهجد فضائلها كثيرة وفوائدها جمة. صلاة التهجد تجدد الإيمان في القلب، وصلاة التهجد تجلب البركة في الرزق وتزيل الهم والغم، وصلاة التهجد تورث محبة الله في القلب. وقت صلاة التهجد وقت استجابة الدعاء وترفع بها الدرجات يوم القيامة. صلاة التهجد عبادة عظيمة، وصلاة التهجد تقرب العبد إلى الله تعالى. وفي صلاة التهجد يحصل العبد على قرب خاص من ربه، تريح القلب وتطمئن النفس، ويغفر الله بها الذنوب والخطايا، وتنور الوجه بالنور، وتقوي الإيمان، وتثبته، ويصبح صاحبها محبوبا عند الله تعالى، ودعاؤه في ذلك الوقت لا يرد. وصلاة التهجد نور في القبر ورفعة في الآخرة. يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، نلتمس منكم أن تقوموا إلى صلاة التهجد، فإنها قربة إلى الله تعالى ونور في القلب، وسبب لرفع الدرجات في جوف الليل. ينزل ربنا إلى السماء الدنيا فيقول: هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. فاغتنموا وقت التهجد المبارك، وأكثروا من الدعاء والقيام، إن شاء الله تكونوا من المقربين عند الله تعالى. وأخيرا ندعو الله تعالى: إلهي وفقنا لقيام الليل، واجعلنا من الخاشعين في السحر، واغفر لنا ذنوبنا، ونور قلوبنا بنور الإيمان، واجعلنا ممن ينالون رضاك وقربك بصلاة التهجد. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.